في بالك عينيك ما تشوفش التصويرة كاملة؟ عندنا في كل عين بلاصة يسميوها النقطة العمياء أو blind spot، وهي بلاصة ما فيهاش خلايا تستقبل الضوء، يعني ما توصلكش التصويرة كاملة منها. أما الغريب أنه المخ متاعك ما يخليش الفراغ كما هو، بل يعمر التصويرة وحده، ياخذ المعلومات من اللي حواليها واللي تابعها، يكملها وكأنها فوتوشوب قاعد يخدم في خلفية وانت ماكش واعي. والأكثر من هيك، المخ متاعك مو يكمل التصويرة برك، بل يكمل حتى الحكايات والنقاشات والمواقف. تتعدى حاجة بسرعة قدامك ومخك يقرر شنو صار حسب تجربتك السابقة، حتى لو التفاصيل مفقودة. وهنا تجي الأخطاء، مثل برشا مرات تحس أنك فاهم كل شيء، أما في الحقيقة راهو مخك يعمر الفراغات ويبني لك حكاية على خاطره، وهيك تخدع وتصدق حاجة ما صارتش. حتى في المواقف اليومية، كي تحكي مع شخص وتنسى بعض الكلام، مخك يركب الباقي ويخليك متأكد أنك سمعته، أما الحقيقة أنك تخيلت فقط. والعقل البشري ذكي، أما يحب يكمل كل حاجة حتى على حساب الدقة. في بالك.